على بالك باللي لو كان يكون عندك شويه تاع سكر وتحطها في مقله وتزيد عليه حبه تاع تفاح اللي تكون قطعتها دي طرونش وواحد الخليط اللي نكونوا وجدناه بحبه تاع بيض وشويه تاع سكر وشويه تاع زيت وتزيد لهم لافاني حليب فرينه وشويه تاع خماره. وعلى بالي ما كانش فيكم اللي عقل على الوصفه وعليها كتبتها لكم في كومونتير، بصح قروا مليح التعليمات اللي يكونوا في الوصفه باش ما تحرقوهاش. ومر ما طيبوها 15 مينوت من الوجه الاول قلبوها وخلوها 5 دقائق برك على الوجه الزاوج وتكون واجده. وهكا نكونوا خدمنا فطيره تاع تفاح بواحده من اسهل الطرق اللي كاين وغادي تناسبكم بزاف للصغار تاعكم ولا سيرتو لي زيتيديون اللي راهم في الاقامه وما عندهمش الفور. وإلا عجبتك لا فيديو ما تنساش تخلي لي جيم باش نحسب شحال من واحد عجبتها فيكم وكتبوا لي في كومونتير لين